أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا الكرام بأولى حلقات برنامج حكاية أغنية. معي أنا كاميليا وارد على قناة برايم تي. وأول حكاية في برنامجنا راح تكون عن أغنية بتوحد كل الدول العربية وكل بيت عربي، وهي قصيدة وطنية شعبية كتبها الشاعر الفلسطيني إبراهيم طوقان. أصبح النشيد الرسمي لفلسطين منذ ذلك الوقت، حتى تم اعتماد نشيد فدائي إبان بداية الثورة الفلسطينية، إلا أنه لا يزال قطاع واسع من الشعب الفلسطيني يعتبر نشيد موطني نشيدا رسميا. موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما. هل أراك في علاك تبلغ سماك موطني الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يبيد نستقي من الردى ولن نكون للعدا كالعبيد لا نريد دلنا المؤبدا وعيشنا المنكدا، دلنا المؤبدا وعيشنا المنكدا. لا نريد بل نعيد مجدنا التاليد موطني الحسام واليراع لا الكلام والنزاع رمزنا مجدنا وعهدنا وواجب من الوفاء يهزنا أعزنا غاية تشرف وراية ترفرف، غاية تشرف وراية ترفرف. يا هناك في علاك قاهرا عداك موطني